الكواكب للشاعر ياسر آل غريب. أبصرت فيك الأمس يحتضن الغدا، وبك الجمال مع الجلال توحدا. يا بقعة ألقى الزمان ركابه، وأقام فيها كفة تزن المدى. لونت إيقاع الحياة ولم يزل طير السلام على هواك مبردا. والرمل أصبح واحة من عسجد منذ اصطدافتك النبي محمدا. هذا الذي فتح الطريق بهجرة واختار شريان الإرادة مقصدا. زرع المصائر في عقول مبادئ وأماط جهلا في العقول معربدا. يا طيبة ازدهرت معالمك التي في مهجة التقوى تجل وتفتدى. ما المسجد النبوي إلا مهبط تهوي به كل الكواكب سجدا. أمضت عليه القبة الخضراء من سحر الجنى توقيعها المتفردا. ومن البقيع تمر عابقة السنى وجلالة الماضي تعانق سددا. وقباء ذاكرة المحارب التي صلى بها التاريخ واصطف الصدى. وكأن أحدا في شموخ كيانه راو تعيش به الرواية سرمدا. يا طيبة الأشداء مذرف الصبا، آمنت أن الحب فيك تعددا. روح الأماكن في رباك تحيط بي، وطبيعة الإلهام تنجب فرقدا. النخل يشهق بامتداد مطامح ما زال ملء الكوكبية سيدا. وحمائم النجوى تلوح لخاطري كالنيرات إذا الهديل توقدا. وهناك في وادي العقيق بشارة، ولكم لمحت على الجوانب هدهدا. وهناك في وادي العقيق بشارة، ولكم لمحت على الجوانب هدهدا. إيهن منورة القلوب بلطف، إيهن منورة الطيوف بلطفها. ما جئت إلا بالهيام ملبدا. لم أستطع رؤياك إلا مغرقا، فعليك تنعقد المحبة بالندى. فيك ابن عبد الله أسس دوحة وبنى النفوس من الإخاء وشيدا. طاقاته تحوي الزهور جميعها، وبشمله وجه الصباح توردا. كست السنون نوافذي بغبارها حتى إذا نبض الصفاء تجمدا. أسرجت يا وجه المدينة وجهتي، ولا أنت في الآفاق بوصلة الهدى. أشجار من شهد النبوة لحظة قدسية فيها العروج تمجدا. وبقدر أنفاس الخلائق كلها أعلنت ميثاق السماء مجددا. وبقدر أنفاس الخلائق كلها أعلنت ميثاق السماء مجددا.